بسم الله السلام عليكم خاوتي. في هذه الفيديو غادي نقترح عليكم كلكو زيدي اللي بالك راح تشوفوها ان بو ترو رومانتيك. تقولوا بلي راك تحلم ولا راك تتخايل. نو، ما راني لا نحلم لا نتخايل لا نحرش لا نزعق لا en train de perdre du temps ou de vous faire perdre votre temps. non. ما نظن انا بور موا مادام نجحت في البلدان الاخرى واي نوت تنجح في بلادنا. حنا ما خاسرين والو، كي نو تونتي ريان ريان، حنا نسيو اي بوي اون فيرا. ممكن راح تعاود تولي بالمنفعه للبلاد والعباد. راح نقترح عليكم لا كرياسيون تاع دي انستيتو دي زيكول بور ديتكتيف بريفي اللي راح يخدموا فيها des inspecteurs de police retraités, des enquêteurs qui ont de l'expérience, des gens ils ont été formés à l'étranger, ils ont des formations à l'étranger, généralement en Angleterre, ils ont l'expérience d'ailleurs, où ils jouent pour former de futurs détectives privés, des jeunes, que ce soit hommes ou femmes, afin de créer de nouveaux postes d'emploi. نخلقوا مناصب شغل جديدة. وهاد لي ديتكتيف بريفي ولا محققين اللي راح يكونوا بلوس راح يمدوا العون لا بوبولاسيون، باسكو على بالنا بلي من داك سورتو اللي كانت عندهم أزمة كساسوا تودروا لهم ولادهم ولا خطفوهم ولا هرب لهم ان كريمينال ولا لا بوليس مساكن عندهم تلمون خدمة تلمون تشارج تلمون ضغط بريسيون. Alors du coup, mindek ça prend du temps باش الريزولتا يبان، sans oublier la bureaucratie اللي راهي تشكل عائق كبير على لي زونكيتور د بوليس اللي تلقاه يخدم بنيت وقلب ورب ولا غالب ما لحقش. mindek une affaire اللي au lieu تاخذ له une semaine elle lui prend شهر شهرين. علاش؟ parce que il n'a pas que cette affaire، ماهوش مكونسونطري غير على افير واحده، عنده ثلاثه ولا اربعه تاع لي زافير en même temps. تسمى وين يصد، اسكو يلتهب هادي ولا يلتهب هاديك، ويل بو با فيغ لي بريوريتي. جو نبدا بهادي وكي نكملها نروح لهاديك، تلقاه يخدم سور بليزيور زافير ا لا فوا، من اللي من داك يتخلطوا له خيوط من داك تعطلوا بالبزاف. الوغ انا سكو جو بروبوز دي ديتكتيف بريفي افيك نتمناو حنا دي طاريف ابوردابل، ما راناش هنا نخبطوا على المرفهين، حنا رانا نخبطوا على الزوالي. تودر لوليدو تودرت له بنتو، خطفوهم لو كي خرجوا من ليكول بعيد الشر، يروح يدير ديبوزي بلانت عند لا جوندارموري ولا عند الكوميساريات بوليس باش يحوسولو على لو ديسبارو تاعو. ما يجو يلقاوه له بيتيتر بارفوا سي ترو طار، يلقاوه ميت بعيد الشر ولا هربوه البلاد وخدو اخرى ولا فا سافوار. الوغ حنا باش نربحوا الوقت، باش نقصوا الضغط على لي كوميساريات بوليس وعلى لي بريغاد جوندارموري، ماذا بينا يكون كاين دي بريفي. قال لي il peut se payer un privé، يخلص ان ديتكتيف بريفي ويروح يحوس له على وليدو ديسبارو ايتترا، ولا لونكيت ودوك نتعمقوا في لي بوزوان تاع لو ديتكتيف بريفي. واللي ما يقدرش يل بي يروح فيغ لو كوميساريات بوليس ولا لا بريغاد جوندارموري، ويكون مام لا بريغاد جوندارموري الكوميساريات بوليس يكون تاني عندهم تالمون موان دو شارج موان دو بريسيون كو يخدموا الاز و لي ريزولتا سيرون نيتمون ميور. درك تجي تقولي لو ديتكتيف بريفي، لو ديتكتيف بريفي واش يصلح؟ درك نون سولمون كيما قلنا واحد خطفوا له وليده ولا تودر له عنده ان ديسبارو، يروح هاد لو ديتكتيف بريفي لونكيت باش يلقاه له دو ان. دو كاين اللي مثلا يجوا يخطبوا بنته ولا اختو وما يعرفش هادو الناس، تسقسي درك انت وين في من طيح، قادر طيح في الجيران ما يبغيش يهضر في الاخر، كاين اللي يزكيه له سون فريمون ما عاشرو ايتو. ما تقدرش تروح لا بوليس تقول لهم ديروا لي انكيت على فلان، تقدر جوست دوموندي اسكو عنده ان كازي جوديسيير ولا لا و سي انسوفيزون. ميم لا ما عندوش كازي جوديسيير يقدر يكون ماشي وليد فاميليا ويكون عنده اسرار اللي انت لو كان اكتشفتهم فيه ما تمدلوش بنتك. تسمى هنايا لو ديتكتيف بريفي راح يعاونك بالبزاف، يدير لك لونكيت على هذاك البنادم، ومن بعد انت اون سو بازون على لي دوني هادوك تعرف اسكو تمدلو بنتك ولا ما تمدلوش بنتك، ولا تمدلو اختك ولا ما تمدلوش اختك. ميم شوز بور لي في،
دركا وليدك راه راح يخطب بنت وكاع يقولوا له بنت فاميليا وما خصها والو ايسيتيرا، بصح بالك عندها دي سكري، بالك عندها اون في باسي، عندها اون استوار، عندها ان باسي اللي نتوما لو كان عرفتوه ما تناسبوهمش، ما تجيبوهمش لداركم. الوغ لو ديتكتيف بريفي يروح يسقسي لك على البنت وعلى ليستوار تاعها، لو باسي تاعها، الماضي تاعها، اسكو il vous sied ولا لا، اسكو يعجبكم ولا لا، خاطرش تقدروا تلقاو فيها دي ديفو وتقول معليش بيرسون ني بارفي، كان صوالح اللي نتقبلوهم، كان صوالح اللي نو. هادي دو ان. دوطخ لو كا دو شونتاج، كاين اللي يديرولو شونتاج كسا سوا او نيفو دانترنت ولا كيما البنات اللي يدولهم لي فوتو تاعهم ويقول لها خلصيني ولا نبيبلي لي فوتو تاعك ولا تسري بمكالمة هاتفية ولا دي فيديو ايسيتيرا. الور كاين دي فامي اللي يخافوا من التبهديله ويسمعوا الناس ايتو ils veulent garder ça secret. alors au lieu يتوجهوا لا بوليس ولا يتوجهوا لا جندرمري يخافوا من التبهديله، يروحوا فيغ ان ديتكتيف بريفي اللي يفري لهم الامور بكل سريه تامه حتى واحد ما يسمع ويستر لهم بنتهم. هادي دو ان. دوطخ شيف دونتربريز اللي يديروا لهم دي شونتاج ويقولوا له اعطيني 400 مليون ولا 300 مليون ولا راني نفضحك ايسيتيرا ايسيتيرا. يروح يفي ابل ان ديتكتيف بريفي اللي يروح يفري له الامور بكل سريه ويحافظ له على كومون دير ما نقولش اون في بريفي تاعو، مي سيغتان كوتي دو سون ميتي اللي ما يبغيش انه يعرفوهم العامه، كسوا قانونيه ماشي قانونيه هذاك الشيء شغلو، باسكو مام المحاميين من داك يتعاملوا مع مجرمين، تسمى ما نكذبوش على بعضنا. تسمى هاد نون سولمون حنا راح نعاونوا الاقتصاد الوطني، راح نخففوا الضغط على الشرطه وعلى الدرك، راح نخلقوا مناصب شغل جديده، راح نخلقوا دي فورماسيون بروفيسيونيل جديده، راح اون اوفر دو نوفيلز اوبورتونيتي دو ترافاي لي روتريتي تاع لا بوليس مثلا ولا تاع لا جندرمري، تلقاه دا روتريت جون وراه باغي يخدم، مازال عنده الصحه، مازال عنده لا فولونتي، عنده لا موتيفاسيون باش يخدم، il rend service à sa manière في الدومين تاعو. ماشي تلقى ريتريتي دو بوليس يروح يخدم لك طاكسيور مثلا ولا يفتح لك حانوت تاع اليمونطاسيون، نو بالاكسبيريونس تاعو ينفع دي جون يقريهم إلي فورم ايسيتيرا، يقدر مام لوي يخدم اون طونك ديتكتيف بريفي، بوركوا با. هادي من جهه. من جهه اخرى كاين المشاكل اللي كاع تعرفوهم، رجل خانتو الزوجة تاعو باش يطلقها ويل سونسور بيان في المحكمة بلا ما يبان هو اللي عيان، لازم له دي بروف، بور لي بروف لازم له ديتكتيف بريفي اللي يجيب له دي فوتو دي فيديو تسريبات تاع مكالمات هاتفية باش الزوج هذا يقدر يضغط على الزوجة تاعو ويتحصل على الطلاق بلا ما يتأدى. ميم شوز للزوجة اللي تحس بلي الراجل تاعها يخونها واللي تبغي تطلب الخلع بلا ما يشوفوها ماشي بنت فاميليا ولا بلا ما يأدوها جوريديكمون بارلون باش تخرج افيك سيغتان زافونتاج بوتيتر كونسيرنون لا غارد تاع لي زونفون ولا لا غارد تاع لا ميزون ولا اي حاجه. الوغ ils font appel à un détective privé اللي يجيب لها لي بروف بلي الزوج تاعها خائن، ودوكو تقدر هي يكون عندها بلوس دو دوني بلوس دو بوا في ساحة المحكمة. ثم بيتيتر كاين صوالح اللي غابولي، نتمنى انكم تحطوهم فيا كومونتير ولا ديروا دي فيديو اللي تهضروا على الموضوع هذا باش ليدي الفكرة توصل لبلوس دو موند بوسيبل والناس قاع تستفاد ان شاء الله، ونخمو خارج الصندوق كيما نقول دوما، ما نقعدوش دايما اون تورنون دايما نديرو لا ميم شوز، نسيو نخلقوا افكار جديده، نخلقوا دي ميتي جدد، مناصب، نخلقوا مناصب شغل، نخلقوا دي فورماسيون جدد، نسيو نجيبوا حاجه جديده للجزائر، ما نقعدوش نباطوج غير في حاجه تراديسيونيل، حاجه كلاسيك، حاجه كومون دير اركايك. لازم نفتحوا دو نوفو زوريزون للجزائر، لازم اون نيمبورت الافكار، ماشي اون نيمبورت غير الشيكولا والكراميل والسقايط ايسيتيرا، اون نيمبورت افكار، اون نيمبورت دي استراتيجي، دي تكنيك دو بلانيفيكاسيون نبارطاجوها في لي ريزو سوسيو افان مون سول بوت انو ننفعو البلاد تاعنا. كان صوالح انا ما نقدرش نماتيرياليزيهم،
الوغ دوكو نمد الفكرة. كاين واحد اخرين اللي عندهم لي مويان، عندهم لا موتيفاسيون، لينيرجي، الوقت باش الماتيرياليز سي زيدي، بصح لي زيدي ما عندهمش، الافكار ما عندهمش. الوغ انا نعطيهم الافكار، نتوما سيو تبارطاجو بور توصل لو بلوس دو موند بوسيبل باش تطيح في ايدي ناس اللي راح يستفادوا منها واللي راح يفيدونا منها باذن الله. و جيسبر ما طولتش عليكم، نقول لكم اي نوتر فيديو لافكار جديده باذن الله، والله يرحم والديكم.